السلام كومون سافا فندوبلو تو خرجوا لافا كاس كي دايره في لافا الغيبار هما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار في سايلينا فاس كورا ولا كوفا. يا الدراري غنكملو الفيديوهات ديال ليكزيرسيس ديال لونغاج سي. بروبليم دابا 4. دابا غندوزو لي بروسيدور و لي فونكسيون. فهاد الفيديو غنشوفو التمرين 1 و 2 و 3. غنديرو هاد التمرين الاول قالك réaliser le code C permettant d'effectuer les fonctionnalités suivantes. Pensez à afficher les résultats de chaque solution. عندنا السؤال الاول قالك déclarer et définir une procédure qui prend un nombre entier en paramètres puis afficher s'il est pair ou impair. يعني afficher واش pair ولا impair. procédure صح. حنا شناهي procédure ما كتعطي لي نتا شي فاريابل عاقل عليه في غنديكلاريوها برا هنا برا الامين ماين غنسميوه بروسيدور. شنو العلامه ديالو هو فويد. كتكتب فويد من بعد كتكتب حداها السميه ديال اللي بغيت. غنسميها مثلا باريتي. حلو اخويا. قال لي هنا فيها واحد الفاريابل فيها بارامتر واحد اونتي. كنكتب التيب ديالو اونتي ونكتبو داك الاسم ديال اكس ومن بعد الداخل ديالو شغندير. قال لي هنا الا كان بير ولا امبير. عارفين بير كنديروها بالموديلو. الا كان باقي القسم كيساوي زيرو باقي القسمه داك العدد قسمه جوج باقي القسمه ديالو زيرو راه بير. الا ما كانش كيساوي زيرو راه امبير. نديرو if condition if x موديلو 2 يعني باقي القسم ديالو مع جوج الا كان كيساوي زيرو شدير ليا مثلا printf pair else. غنديرو else دابا printf impair ماشي زوج صافي. حنا دابا درنا لا بروسيدور. دوزو السؤال الثاني قال لي déclarer et définir une fonction qui prend un nombre entier en paramètres puis retourne 1 s'il est pair et 0 s'il est impair. يعني نفس الحاله ولكن دابا فونكسيون ماشي بروسيدور. فونكسيون كتعطي لينا ان فالور. الا بغيتي دير ان فونكسيون شنو كدير تيب هذاك الفالور اللي غترجع. دابا هذيك الريتورن شنو ريتورني واحد ولا زيرو. واحد ولا زيرو شنو هما اونتي. غنكتب انت ومن بعد السميه ديال ديك لا فونكسيون نسميها السميه ولا نحط فيها الفونكسيون وهداك البارامتر ديالها انت اكس تي في اكس. غندير فيها نفس الطريقه if x موديلو 2 0. ولكن دابا شنو غندير غندير ريتيرن واحد else return صفر صافي. دابا شنو قالك 3 réaliser le programme principal permettant d'appeler la procédure et la fonction propose. دابا هنا انا صيبت هادشي واش فيه غلط. خصني نبدل السميه ديال باغي. ما خصش تكون البروسيدور عنده نفس ديال الفونكسيون. المهم دابا انا صيبت هادشي ولكن ما خدامش. خصني نبدا نجربو. دابا كيفاش غنجربو؟ خصني نبدا نعيط عليها. راني نبغي حتى نعيط عليها. دابا مثلا غنجربو بهذيك الفويد. نجربو البروسيدور سميتو باريتي. نحطو فيها شي رقم شا طلعت لينا هنا بير. مشينا عيطنا عليه وبير كتبنا بارامتر هو 4 حيت كيحتاج واحد البارامتر هو 4 راه بير. الا درنا واحد امبير
وهنا قبل حاولوا ني تبغيو تعيطوا عليها ما يخدمش لكم مثلا في كود بلوكس، خصك دير كونطوس عاود كتبها لنا في الديكلاراسيون، ديكلاريها لنا عاوتاني، حيت باغي غيمشي يقلب عليها ديما الفوق وما يلقاش دابا حيت انا خدمات هذاك الشاش دار لينا هاد الخطا. شي دابا ما دار لي لا خطا لا والو. يا امبير دابا غنبغي نستعمل انايا سيدي، بغي نستعمل لا فونكسيون حتى هي خدات لينا بارامتر، خصني حتى هي نعيط عليها حتى نحيد دابا هادي. هي لا فونكسيون ديالي دابا نجرب واش يخدم ولا لا. كيما شتي ما تافيش ليا والو، علاش؟ حيت هنا قلت ليه روتور، دابا راه رجع ليا واحد الاونتي واحد وكيخصني نافيشي انا، فهمتيني؟ علاش ما كتافيشاش قويله هذاك بير امبير؟ حيت انا في الفويد درت ليها دي برينتيف فيها هاد العلامه، دابا ني دخل ليها لقى انها فيها هاد برينتيف، ولكن أنا ما كاين حتى حاجه. دابا هاد هادي فيها دابا مثلا زير، القيمه زير، ولكن ما بيناش باش كتبان برينتيف. غنديرو برينتيف بورسونتاج دي، ندير هكا. دابا دي راجع على هاد شنو غيرجع، شنو غيرجع لينا واحد؟ شنو قلنا ليه؟ قلنا الا كان امبير ضد لينا زيرو، شتيه رجع لينا زيرو. الا درنا مثلا ربعة عارفين بير زوجي ضد لينا واحد. اذا كملنا دابا التمرين 3 الفيديو الجايه غنشوفوا التمرين اللي باقي. يلا تهلاو الفيديو الجاي.